السلام عليكم. في هذا الفيديو ان شاء الله غنديروا لا كوريكسيون تاع ليكزيرسيس 2 ونبداو. دونك ليكزيرسيس هو هذا. شنو قالوا لنا في ليكزيرسيس؟ قالوا لنا سوا ولا ا بي سي ان تريونغل، نديروا ان تريونغل. نحاول نقرا لكم ونبدا نكونستروي لا فيغور تاع داكشي اللي كاين في ليكزيرسيس. إذن قالوا لنا A B C ان تريونغل هو، قالوا لنا يدي ان بوان دو لا دروات بي سي. إذن غنمشيو لهاد بي سي دي وغننشئو واحد لا دروات. مزيان. شنو قالوا لنا؟ قالوا لنا هذيك دي ان بوان دو لا دروات بي سي بالها n'appartenant pas à BC. من اخر ما ديرهاش في السيغمون، ديرها هنا ولا هنا، ما ديرهاش اونتر بي ايسي. نديرها باغ اكزومبل هنا، ندير هنا شنو سميتها قالوا لنا تما دي فوالا. قالوا لنا سواء لو بوين ديفيني بار ا او 3 على 4 ا دي. دونك قالوا لنا ا او شحال كتساوي 3 على 4 اد. دونك اش غندير هنا؟ غنمشي لاد دي، غادي نديفيزيها سور 4 وغنهز 3 من جهه ا. دونك باش نديفيزيها على 4 غنمشي نديفيزيها بعدا على 2. دونك ندير هنا فايته شويه الميليو باش ملي ندير دوك الاقواس يتقاطعوا لنا. دونك انا ديفيزيتها سير 2 وغنمشي لهادي وغنديفيزي هادي سير 2 وهادي سير 2. هادي ما غنحتاجش نديفيها سير 2 لان غنهز هنا 3. دونك تقريبا غتجي ديك الاولى تقريبا غير تقريبا هنا، ولكن هذيك غنمشي نشئها. دونك غنمشي لهاد السيغمون الصغيره هادي من هنا حتى لهنا، غنحاول حتى هي نديفيزيها سور 2 من اخر نلقى الميليو. هذا علاش درتها تقريبا لانني ما محتاجهاش. اذا هنا قسمتها على 4، قالوا لي هز 3 من جهه ا، ها الاولى ها الثانيه 3. اذا هذه هي او. علاش؟ لان ا او كتساوي 3. هاد الفيكتور من هنا حتى لهنا هذه هي 3 على 4 ا دي، وقالوا لنا كتساوي ا او. اذا او راه كاينه هنا، هي هاد البوينت. مزيان. قالوا لنا اشنا هي؟ قالوا لنا او هو لو بروجتي دو دي sur AC parallèlement à OC. إذا كاين البروجيكسيون على AC. نعاود شنو قالوا لي تمايا؟ قالوا لنا او شنو هي؟ او هي لا بروجيكسيون دو دي علاش؟ على ا سي باراليلمون ا او سي. هذا هو او سي. دونك غنمشي لهاد دي غندير لا بروجيكسيون على ا سي. دونك اش غندير؟ غنمشي ننشئ واحد الباراليلوغرام. شنو غندير؟ نمشي ناخذ هاد لا ديسونس هادي غنجيبها لهنا، غنمشي ناخد هادي
غنجيبها لنا. دونك لا بروجيكسيون دونك لا بروجيكسيون تاع دي هو هذا. شنو سميتها؟ سميتها او. لا بروجيكسيون تاع دي سور اس سي باراليل مع او سي هو او. دونك هذه هي او. وقالوا لنا عاوتاني اف. شنو هي اف؟ هي لا بروجيكسيون دو دي نيت على ا بي parallèlement à OB. كيفاش هادشي؟ دونك غنمشي ندير لا بروجيكسيون تاع دي على ا بي باراليلمون او بي. دونك اش غندير؟ عندي هنا غناخد هاد لي بوين هادو، عندي او و دي و بي. دونك اول حاجه غندير غنمشي ناخد هاد لا ديسونس هاد، غنمشي نرسم ها هي البوين الاولى الثانيه الثالثه، غنمشي نرسم واحد الباراليلوغرام. مزيان. شنو غندير دابا؟ نمشي ناخد هاد لا ديسونس هاد، مزيان. دونك اشنو رسمت دابا؟ رسمت واحد لا دروات كي باس بار دي و باراليل مع هذا مع او بي. دونك لا اف هي هاد، سمحوا لي تاع كيش هادي. ها نحاول ندير ريبونس في هاد الورقه الجديده. نبداو بديك الاولى مونطرون كو. قالوا لنا مونطرون كو شنو؟ ا سي ايكال 3 sur 4 ا او. هاد 3 sur 4 تبانت ليا هنايا. مزيان. قلنا هادشي هو اللي خصني نمونطري. قلنا شنو؟ ا او شنو كتساوي؟ هي 3 على 4 هادي. في نظركم اشنو غنديروا اشنو نظركم هنا؟ شوفوا معايا اشنو غندير للدي باش تولي او، اشنو غنديروا للدي باش تولي او. دونك هو لا بروجيكسيون على ا سي باراليلمون ا او سي. قلنا شنو؟ قلنا لا بروجيكسيون تاع دي على شنو؟ على ا سي باراليلمون او سي. شنو هو؟ هو او. مزيان. نشوف دابا غنمشي كاع لهاد لي بوين اللي عندي هنايا غندير لهم لا بروجيكسيون. درت لا بروجيكسيون تاع دي، غنمشي نشوف دابا لا بروجيكسيون تاع ا. لا بروجيكسيون تاع ا على ا سي باراليلمون او سي. لا بروجيكسيون تاع ا على ا سي، لا بروجيكسيون تاع ا على ا سي هي نيت. في هاد الحاله ا est un point invariant. نمشي دابا نشوف لا بروجيكسيون تاع او. لا بروجيكسيون تاع او سميت راه كندير او على ا سي باراليلمون او سي. شنو هو لا بروجيكسيون تاع او على ا سي؟ شنو هو لا بروجيكسيون تاع او؟ هو سي. الوغ شنو دابري هاد البروبريتي هادي، هاد البروبريتي هادي كتشوفوا معايا، دابري لا بروبريتي اشنو سميت ديك لا بروبريتي؟ سميتها لا بروبريتي تاع لا كونسيرفاسيون دو كويفيسيون دو كولينياريتي دو دو فيكتور. قلنا شنو؟
اشنو كتقول لنا ديك لا بروبريتي؟ كتقول لك سير لهاد العلاقه اللي عندك، عوض كل بوين عوضها بالبروجيكسيون تاعها. شنو هو البروجيكسيون تاع ولكن خص يكون عندي نفس البروجي. هنا خص يكون عندي نفس ميم بروجيكسيون على اسي باراليل، كلشي هادو خصهم يكونوا ميم بروجيكسيون. عندنا البروجيكسيون تاع هو اني، دونك غنمشي نعوض بالبروجيكسيون تاعها. مزيان. اشنو هو البروجيكسيون تاع او؟ هو سي. هنا شنو سميتها؟ لا كونسيرفاسيون دو كويفيسيون دو كولينيريتي. من اخر غنحتفظوا بالكويفيسيون، هاد 3 على 4 غنخليها. مزيان. اشنو هو لا بروجيكسيون تاع هو اني، وشنو هو البروجيكسيون تاع دي؟ هو او. الور هنايا نديرو دابري. الور دابري لا بروبريتي تاع شي اون اتش، هي هادي اللي بغينا نبينو. ندوزو للدوزيام كيستيون بنفس الطريقه. نرجعو لا كيستيون مونطرون كو، شنو بغينا نمونطري؟ بان ا بي اتيكال شنو؟ 3 sur 4 AF. قلنا علاش قلت قلنا؟ لان عندي في لي دوني قلنا ا او شنو كتساوي؟ هي هاد كاينه في لي دوني 3 sur 4 شنو؟ ادي. مزيان. دابا تبعوا معايا في نظركم اشنو غندير لدي باش تولي اف؟ اشنو غندير لدي باش تولي اف؟ هي لا بروجيكسيون على ا بي باراليلومون مع او بي. نمشي نبدا ب قلنا اي قلنا غنعتبروا مع لا بروجيكسيون تاع ا على ا بي باراليلومون لاو بي. منين جات هادشي؟ هما هادوك لي بروجيكسيون اللي عندي هنا اللي عندي في ليكزيرسيس، هما لي بروجيكسيون اللي عندي هنا. راه معايا اشنو هو لا بروجيكسيون تاع ا على ا بي؟ راه كاينه في ا بي، دونك لا بروجيكسيون تاع ا هو اني. قلنا لا بروجيكسيون تاع او، لا بروجيكسيون تاع او سور ا بي باراليلمون ا او بي. اشنو هو لا بروجيكسيون تاع او على ا بي باراليلمون او بي؟ شنو هو لا بروجيكسيون؟ لا بروجيكسيون تاع او على ا بي باراليلمون مع او بي هو بي. شنو بقى لنا؟ درت لا بروجيكسيون تاع ا، درت تاع او، دابا غندوز لدي. ما كنشوفش هادي، كنشوف هادشي اللي عندي في المعطيات. لا بروجيكسيون تاع دي من طبيعه الحال على ا بي باراليلمون مع او بي. يلا شوفوا شنو هو لا بروجيكسيون تاع دي على ا بي باراليلمون مع او بي. شنو هو لا بروجيكسيون؟ هو اف. ها هي. alors d'après la propriété تاع هاد لا بروبريتي هادي la conservation du coefficient de collinéarité de deux vecteurs. alors d'après قلنا من اخر دابري هاد لا بروبريتي قلنا شنو؟ اش غندير؟ غنمشي لهادي، غادي نحتفظ ب لا كونسيرفاسيون تاع الكويفيسيون، ها هو 3 sur 4، وغادي نعوض كل بوين بالبروجيكسيون تاع لا بروجيكسيون تاع ا هو ا، ولا بروجيكسيون تاع او هو بي. حنا احتفظنا بالكويفيسيون، لا بروجيكسيون تاع ا هو ا، ولا بروجيكسيون تاع دي هو اف. واش هادشي اللي مطلوب؟ هادشي هو اللي مطلوب، هادشي هو اللي مطلوب، هو هذا. لا دوزيام كيستيون قالوا لنا مونطرون بان او اف غادي يكون باراليل مع بي سي. قالوا لنا مونطريو بان لا دروات او اف راه باراليل مع بي سي. نشوفوا من هادشي واش فين هي او اف، فين هي بي سي. بعدا هذه هي بي سي. هذه هي بي سي. قالوا لنا شوفوا راه غادي يكون باراليل مع او اف. اشنو كيبان لكم هنا؟ راه سون باراليل. هنا خصنا نمونطريوهم، هنا راه هذا ماشي ديمونستراسيون، هذا غير غرافيكمون. هادشي خصنا نمونطريو دابا. هادشي
مزيان قلنا علاش قلت قلنا لان دابري لا كيسيون 1 قلنا شنو قلنا AC ايكال 3 sur 4 AE وشنو اخر اي شنو عندنا عاوتاني عندنا AB ايكال شنو ايكال 3 sur 4 ميم كويفيسيون AF مزيان وشوفوا معايا شنو كتقول لنا شنو كتقول لنا الريسيبروك دو تيوريم دو تاليس شوفوا معايا الريسيبروك انا عندي AA عندي هنا سي بي عندي هنا ميم كويفيسيون وعندي هنا عاوتاني AA عندي او اف اشنو كتقول لي الريسيبروك دونك الور دابري الريسيبروك دو تيوريم دو تاليس قلنا شنو كدير هنايا انا خص تكون عندك هنا واحد النقطه كتعاود هنا ا وهنا واحد النقطه كتعاود وعندي هنا نفس الكويفيسيون دونك هاد النقط اللي كاينين هنايا دونك من هاد سي و بي غادي نكونسترويو واحد لا دروات اللي هي سي بي غادي يكون باغاليل مع هذيك اللي ما كتعاودش هنايا مع او اف هادشي اللي كتقول لنا راه قرا واش واقع تما في داك الريسيبروك هنا كاينه هنا ا وكاينه ان وهنا كاينه ميم كويفيسيون كاين ميم كويفيسيون الفا وكاينه هنا بي وهنا كاينه سي دونك هذيك البوا اللي كاينه هنا ان ها هي لا دروات ان غادي يكون باغاليل مع هذيك اللي ما كتعاودش عاوتاني في الجهه الاخرى بي سي مزيان ايوا هادشي الوغ شنو شتي هاد سي بي لا دروات سي بي راه هو لا دروات بي سي ولا دروات او اف راه هو لا دروات او اف دوكا حنا مونطرينا داكشي اللي بغينا لا فيديو الجاي ان شاء الله غنحاول نخدم معكم ليكزارسيس 3 الله يعاونكم وتهلاو في رياسكم.